مرحبا عمو. اهلين عمو، تفضل. بدي رجع هاي الكنزة. لمين هاي الكنزة؟ لماما. مش ايمت امك اخذتها من عندي؟ من 10 سنين. من 10 سنين؟ ايه. وليش بدك ترجع؟ ما فهمت. بدنا مصاري. هاي الكنزة كتير بتجنن، خلاص اعتمدت. بدي رجع هاي الكنزة بس. مالي 5 دقائق اخذتيها، خير شو بها؟ والله الصراحة ما عجبتها لسيسي. مين سيسي؟ كلبتي اللي بالسيارة. كيفك حبيبي؟ لو سمحت بدي اتقل بضاعة عندكم بالمحل. بس كيف بيك رضي؟ بيي ما رضي ما رضي، عمي ضحك عليه. وكيف ضحك عليه؟ سالفة طويلة يا زلمة. كلنا يعني. هذا يا معلم المهم كبير، ثالث كف كانوا ياخذينه على المشفى. على المشفى؟ انا سمعان هالقصة يا زلمة، بس ماني ما اتذكر وين. هي القصة معروفة بس حدا بيعرف انه ليه. لك العمى صرنا بال 2050. بس لسه بدك 50 و60 و70 وما بتخلص. قريب.